اللون. بصي الجمال، بصي الفرفشه، بصي القرمشه. احلى بطاطس هتعمليها مستويه متخزنه بطريقه صح. جربيها على ضمانتي، مستويه من جوه ومقرمشه جدا من بره، ولونها وما شربتش زيت خالص، ووريت لكم دوت واحنا بنحمرها. بصي، ما لقيت كله بيعك، يعني هي جيت عليا. يا حبيبتي جيت عليكي عشان ما اطلعش انا وغيري نحاسبن فيكي. نقول ازيكم احلى متابعين في الدنيا، متابعين قناه افكار وابتكار، يا رب تكونوا دايما بخير وبصحه وسعاده وهنا. ونخش في الموضوع، هقول لكم قلت ليه او المقدمه كانت كده ليه. بس نبدا. اول حاجه زي ما انتم شايفين كده، انا جبت طاسه او مقلايه او صينيه، اي حاجه يعني بتقلي فيها، ان شاء الله في حله. حطيت فيها شويه زيت محترمين كده، ده نص الازازه، وهسيب الزيت معايا يسخن. وهنا معايا بطاطس، ويا حيرتي في البطاطس ويا خساره البطاطس. حبيبتي البطاطس اللي رميتها السنة اللي فاتت دي بطاطس يا جماعة، انا قشرتها غسلتها، قطعتها صوابع وغسلتها صوابع عادية خالص زي ما كنا هحمرها. بس انا مش هحمرها، انا هنا بختبر الزيت سخن ولا لا. قطعتها هي تقطيع عادي خالص، وغسلتها، لا حطيت فيها ملح ولا خل ولا ليمون ولا شطة ولا اي حاجة. اي حاجة زي ما خلقها ربنا. بطاطس قشرتها، قطعتها، غسلتها، وحطيتها في ميه عشان ما تسودش. اهو زيت معايا سخن، سخن او اتقدح زي ما بتسميه، او وصل لدرجة الغليان. وبحط البطاطس دقيقة فيه. بقول بقى المقدمة بتاعت الفيديو ليه، عشان شفت كذا اخت، مش عايزة يعني ان انا احاسبن فيهم، بس انا عايزة اوجه لهم رسالة، ان انا لو محاسبنتش فيكي في غيري هيحاسبن فيكي. ما هو انا يعني لو انا مثلا ربنا مقدرني ان انا اجيب حاجة اجرب وصفة من وراكي وارميها. وما بتكلمش على البطاطس بس يا جماعة، بس انا بشرح لكم على موقف حصل. انا شفت وصفات كتير، منها فراخ، منها لحمة، منها اسماك، منها حاجات، لمجرد ان هي وصفة واحدة طلعتها جابت مشاهدة، والحاجة بايظة، والله بايظة. طب انتي جربتيها؟ قبل ما تطلعي لي بيها تقوليها لي جربتيها. طب انتي لما جربتيها وعرفت ان هي بايظة، طلعتي بضميرك الصاحي قلت يا جماعة الوصفة دي. وفي قنوات كتير بتعمل كده يا جماعة، في قنوات كتير محترمة بتطلع بالوصفة تطلع وحشة او يطلع فيها غلط، تقول يا جماعة الوصفة اللي انا نزلتها لكم كذا كذا، بعد فترة باظت، او الطريقة ما كانتش صح او كده. بس في ناس لا، الا من رحم ربي. فالبطاطس يا جماعة انا فرستها السنة اللي فاتت بطريقة كذا واحدة. إيه اللي تقولك بقى اسلقي وحطي خل وحطي ملح وحطي ليمون وحطي بيكربونات يعني حاجات كتير قوي. البطاطس عايزه اقولك ان بمجرد اسبوع والتاني وهي في الفريزر، والله ما طلعتها، والله ما طلعتها ولا جيت جنبها، وهي كده في مكانها اسودت، وزي ما تقولي معفنه، تحس ان هي عفنت وهي جوه الفريزر. فبعد عصاره افكاري، وبعد افتكاسات كتير، ما انا مش هغلب برضه، انا عندي بطاطس وجايلي الشوال وهعمل فيها ايه كل دوت. فجربت الوصفه دي. الوصفه دي انا بنزلها لكم بعد سنه او مقارب على سنه من الطريقه اللي انا جربتها دي، علشان قبل ما انزلك حاجه انا مستنيه بس منك دعوه، ان انت تدعي لي دعوه حلوه من قلبك، احسن ما تدعي عليا تعملي وصفه من ورايا وترميها وتدعي عليا. ده بس اللي انا بقول لاخواتنا وحبايبنا، راعوا ربنا في الناس اللي بتجرب الوصفه من وراكي، وانا واحده من نفسي. حاجات كتير ما ببقاش عارفاها وبجيبها من على اليوتيوب اتعلمها، بس مش معنى ان انا اتعلم منك تعلميني الادب، ان انا اخد منك وصفه ارميها. لا، جربي الحاجه يا حبيبتي قبل ما تعمليها وتطلعي بيها للناس. بصي هنا انا كنت بقولك ان البطاطس يا دوب شمعت، يعني هي زي ما انت شفتي كده بتتكسر، ما استوتش. قعدت دقيقه بالظبط، لونها هو زي ما انت شايفه، هي بتبقى لونها مصفر شويه وهي لسه متقشره، لما اتحطت في الزيت لونها ابيض شمع. انا مش عايزاها تستوي، انا عايزاها تاخد لون بس، واحطها في الطبق تبرد. بطلعها زي ما انت شايفه كده، وما تطلعهاش ترصيها فوق بعضها، طلعي في طبقين اللي تبرد عادي بقى، لو بردت رصيها فوق بعضها عادي. زي ما انت شايفه كده، انا جبت طبق تاني علشان التانية كانت لسه سخنه. هنا يا دوب انا بحطها في الزيت، لا افتكست ولا تعبت نفسي ولا بهدلت مواعين ولا اي حاجه، سهله اهي، سهله.
مصعبين الدنيا على الناس وعلينا ليه؟ عايزه اقولك يا جماعه ان امانه اي حاجه انا بنزلك بيها في القناه بكون مجرباها مره واتنين، ما بنزلكيش بحاجه لمجرد ان انا شفتها. او ممكن حاجه اكون شفتها، احنا بنتعلم من بعض ما هننكرش. ممكن اكون شفتها جربتها طبعا، حطيت عليها التاتش بتاعي، جربتها. كل واحده برضو في المطبخ ليها التاتش بتاعها، انا انتي غيرك، كل واحد ليه التاتش بتاعه او ليه البصمه بتاعته. بس جربتها مره واتنين ووصلت لاحلى نتيجه، اطلع اقولها لك. مش لمجرد ان انا اجرب وبعد كده اطلع اقولك الوصفة وانتي تدعي عليا تجيبي الحاجة. الله اعلم، واحدة مقدرة واحدة مش مقدرة، واحدة جربت ورايا وصفة تكون رخيصة، واحدة وصفة مكلفة، ما يبقاش حرام عليا. فدي يا جماعة والله البطاطس قعدت معايا مقارب على سنة، من اول يوم لاخر يوم زي ما هي وزي ما انا مفرزاها، ما تغيرش لونها، ما تغيرش طعمها، ما تغيرش القرمشة بتاعتها. جربي الوصفة ديت وعلى ضمانتي. واللي يجربها دعوة حلوة من قلبك كده في الكومنتات. واللي وصل معايا لحد هنا اللايك القمر بتاعك، علشان انت هتشوفي في اخر الفيديو انا هجرب لكم برضو من اللي انا مفرزاها. كان بقالها بتاع 4 5 شهور في الفريزر، هطلعها واحمرها معاكم وهوريكي لونها، علشان انا منزله لك الوصفه. وانا يا جماعه مجرباها، اي وصفه بنزلها ببقى مجرباها قبل ما انزلها لك. هنا البطاطس بدأت تشمع، وعايزة اقولك ان تاني مقلاية وتالت مقلاية كل ما بتزودي بقى بيبقى الزيت سخن، فما تطوليش على البطاطس علشان ما تستويش. انا مش عايزاها تستوي، انا عايزاها تشمع بس. بصي الزيت، هي دي نص ازازة الزيت اللي انا حطيتها. نص ازازة الزيت اللي انا حطيتها. بصي لونها صافية ازاي، ما هدرت الزيت ولا حاجة. يعني ممكن تعملي في شوية الزيت دول شوية بطاطس كتير كتير، بتاع 15 20 كيلو ولا حاجة. زي ما انت شايفة بحطها بس تشمع، هخلص الكمية. ويلا نبص. بصي انا بفردها في الاطباق، هوريكي بفرزها ازاي، وهوريكي اللي انا مطلعاها من الفريزر. بصي لونها التلج عليها اهو. بصي انا لسه مطلعاه، يعني المفروض ان انا اسيبها تفكك. انا بحلفلك بالله ان اللي انا فرستها على الوصفات اللي شفتها التانية، وهي في الفريزر كانت اسودت وباظت. بصي اهي، ولا سلقت ولا حطيت اضافات ولا اي حاجة. هي البطاطس زي ما خلقها ربنا، قشرتها وقطعتها في الزيت، شمعتها وهسيبها تبرد. وهتبداي تعبيها بقى في اطباق فبر، بس ما ينفعش تعبيها في اكياس تلاجة منها لنفسها على طول، لازم تحتها طب. يا اطباق اللي هي معلبة الغطيان دي، او علب عندك، يا اما اطباق فبر وبتغلفيها بستريتش او بكياس تلاجة، تدخليها جوا كيس تلاجة على قد الاستعمال بتاعك، وتطلعي الطبق. بتسيبيه على الرخامة دقيقة واحدة بس ان هي تفك من بعضها، ما تسيبهاش على الرخامة طبعا يوم او نص يوم، لا هي بمجرد ما تفك وهي لسه متلجة، وتكوني مسخنة الزيت او غلياه كويس، وتحطي البطاطس فيها. هوريكي برضو واحنا بنحمرها. وديت بصي اهي النتيجة بتاعت البطاطس اللي اتفرزت وقعدت شهور في الفريزر، من اول يوم لاخر يوم زي ما هي، على نفس لونها، على نفس قوامها، على نفس قرمشتها. يلا نجرب كده ونروح على البوتاجاز. وديت طبعا هحطها في الفريزر، بتطلعيها على قد استخدامك. لو قعدت سنة واكتر من سنة في الفريزر على ضمانتي مش هيحصل لها اي حاجة. بس اهم حاجة ان انت ما تحطهاش في اكياس تلاجة. هعمل لكم قلب بحبكم. يلا نروح على الفريزر على البوتاجاز. هنا طبعا الزيت اللي انا كنت بحمر فيه البطاطس اللي هخزنها لسه معايا زي ما هو ابيض زي الفل اهوت. لا بصي انا عايزه امسك واحده اوريها لك، هي لسه ملزقه في بعضها اهيت، يعني لسه اهي حطها يا دوب مكملتش دقيقه في الزيت. بصي طريه وجوسي من جوه زي ما تكوني سلقاها قبل ما تعمليها. ما سلقتهاش يا جماعه والله. وهوريكي القرمشه دلوقتي مفككه من بعضها، والزيت زي الفل زي ما هو، تقدري تستخدميه اكتر من مره، تخزني فيه كميه، مش هتهدر معاكي اي حاجه. اللايك القمر بتاعك يلا لو وصلت معايا لحد هنا، عشان يا جماعه انا يعني ده وصلت خبرتي ان انا ما بوظلكيش حاجه، وان الوصفه تطلع معاكي زي ما انا جربتها من اول يوم لاخر يوم. بصي مفككه ازاي ومقرمشه في المقلايه ما شاء الله، ومش ملزقه في بعضها ولا اي حاجه.
طبعا بقى بعد ما تقليها هنا خلاص كانت اخدت اللون اللي انا عايزاه والقرمشه القمر. بتحطي بقى انت عليها ملح وفلفل، بتحطي شطه، بتحطي البهارات اللي انت عايزاها. في بهارات بطاطس بتيجي من عند العطار برضو، حطي مستردة، حطي كاتشب، حطي اللي انت تحطيه. انما في الاول زي ما وريتلك ما حطيتش حاجه. بصي اهي زي بتاعه الشركات اللي بتجيبيها من بره، وهي دي تقريبا الطريقه اللي بيعملوها. انا معرفش هما بيعملوها ازاي، بس تقريبا هي دي الطريقه اللي بيعملوها، لان اكيد يعني لو بيعملوها بالطرق التانية كانت الشركات دي قفلت وخسرت من زمان. هنا بعد ما اطلع كميه البطاطس بقى اللي انا عملتها، هوريكي برضو الزيت نضيف ازاي، تقدري تستخدميه اكتر من مره. ان ما بتشربش زيت. يعني مش هقولك بقى ان انت عشان تخزني شويه بطاطس هتستهلكي بقى كرتونة ولا كرتونتين زيت، لا ما بتستهلكش حاجة، وما بتشربش زيت. واهم حاجة برضو ان نوعية البطاطس تكون بطاطس تحمير يا جماعة. مش تجيبي البطاطس اللي هي بتاعة الصينية وتقولي الوصفة طلعت غلط، لا، اللي هي بطاطس التحمير. جربيها بالطريقة ديت، هتشوفيها من جوه مقرمش، طرية جوسي، ومن بره مفككة وقرمشة اهو، كأنك لسه جايباها وقليها ومقطعاها ومحمراها دلوقتي حالا. اقسم بالله دي من اللي متفرزة، اللي انا بوريها لك اللي اتحمرت دي من اللي متفرزة. وبكده احلى طبق بطاطس مقرمش ومخرفش، مستوي من جوه، من اول يوم لاخر يوم في التفريز، كانت زي ما تكوني لسه جايباها طازه. بصي انا فرحانه جدا بالوصفه بجد، لقد فعلتها، لقد فعلتها. بعد خسائر كتير بصراحه حصلت معايا، بس لقد فعلتها. احلى بطاطس تاكليها. الف هنا عليكم، جربيها وقولي لي رايك في الكومنتات. بحبكم في الله، السلام عليكم.